ركب اللي مال باب مفاتيح. يفتح ويقفل عن طريق الشريحة، يطرب بممشاه الرجال الطحاطيح اللي مشوا ونفوسهم مستريحة. سلام. عليه مثل أهل الغرام المجاريح، في شفهم ما يسمعون النصيحة، أما نصو قفر نمزونه مراويح، ولا لزوم فيه قومها وطيحة. وطيحة ما دوروا له قطعة من من التشاليح. التشاليح، يدورون وصوفها من القريحة، لكسز يطيح الرجل ويقوم ويطيح. ويطيح ويموت ما ركبه عسى الله يبيحه. يبيحه. مبرمج لو ما بدر منك توضيح، تقلتها رجله بالحروف الفصيحة، انك تعامل لك مع انسان لميح، يستقبل ردات فعله صحيحة، يثبت المقعد على وضع مريح، يستشعر الوضع المريح ويتيحه، مهما يكون الطقس ومصافق الريح، غمارته فيها الطقوس المريحة، تصميم واجهته تقل وجه زحزيح، عليه من عقد الحجاجين ليحة، وليكشح بالليل نور المصابيح، يفهق غطاليس الظلام ويزيح، ريح الوكالة داخله كأنها ريح كسرة بخور تبهج النفس، ريحة في مجلس ضاري سلام. على هبة الريح، فيها الذبيحة في مرقته الذبيحة. الذبيحة صواني تقرط عليها المفاطيح، وحشو تبرك للوجيها الفليحة، بدرجه ونطح للصحاصيح، ودوج به مع الفياضة الفسيحة، اللي مراسيل الرياح اللواقيح، ما هي على عشبة تراها شحيحة، هلقى بتوصيفه عن الضيق ترويح، ومتعه للذايقة في مديحة، واتبع هوى نفسي والأشغال بقريح، محد قضاها قبل يدخل ضريحة، سامح وطابت نفسي من المرابيح، اللي تبي نفس شفوق لحيحة، واللي تزين في عيون المشافيح، من مغريات في عيوني قبيحة، ومطامع صكت عليها النوابيح، وتنافس المتردية والنطيحة. يا سلام، صح لسانك.